تفضل خويا. lavage intérieur والدنيا مريقله. كل شيء مريقل، كل شيء مريقل خويا، على طبيعتها الكرهبة، ما بدلنا فيها حتى شيء. نهبط لوطا شويه، العجله غسلها بالكوكا كولا يضر. لا والله شيء ما يسكر. عك عك حله معك. عك عك حله معك. قديش؟ 49 مليون، ب 48 نبيعها، شاريها ب 47. يا راك قال لي شاريها ب 45. انا هذا اللي مش دافع معي حتى حد خويا، مش صح. 45. لا والله شيء 45 والقران شيء 4 ملايين كاملين فرد. يا اخي باش نبني ما يعملوا شيء 4 ملايين. في سمسار. خويا ندبر في راسي، عندي 40 مليون نشد بهم كريبه، عندي 40 مليون، عندي 40 مليون نشد بهم كريبه. تحب تبيع 49، 9 ملايين مرة واحدة. والله لا. عك عك حله معك. عك عك حله معك. يا اخي مواطن كي تحرقوا في 9 ملايين كاملين فرد وقت ترقد ويجيك النوم. يا دي صلي على النبي. علاش الغش؟ الشعب التونسي يحب الكاك. يحب شكون يغش. يحب شكون يغش، واني راني نغش، وسمسار نتاع كرهبه اكبر غشاش في السوق. ما عادش ما عندي ميكانيك. في بلادنا تغش فينا. كا اني غشاش، اني غشاش. غشاشين اكثر منك، نطروا لك راسك نحن. معناتها كلها تغش، كبار وصغار. كلها مو ربونا جماعة الكبار، ربونا بالغش. على الغش. ها. المثل يقول لك الغشاش لا تربحوا. لا تربحوا خويا. 39 تطلع ل 45 normal. عادي، شبيه؟ عك عك. حالة معاك. الجولف نتاعك شنو النوع نتاعها؟ فولكس فاجن خويا، يعني 2013، l'état نتاعها impeccable. تبقينا السوق ميت خويا. قديش السوق؟ 49 مليون، ب 48 نبيعها، شاريها ب 47. وراك قال لي شاريها ب 45. انا هذا اللي مش دافع معي حتى حد خويا، مش صح. ب 45. لا لا والله شريتها ب 45 والقران. شيء 4 ملايين كاملين فرد وقت. يا اخي باش نبني ما يعملوا شيء 4 ملايين خويا، وما تربحهم حتى حد في السوق لنا 4 ملايين. والله لا يربح. سمسار. خويا ندبر في راسي، عندي 40 مليون نشد بهم كريبه، ندبرش مليون. الحمد لله معناتها الحمد لله 40 باهي. جولف 40 في الدار، طاب 105 ملايين. طاب 105 ملايين في الدار. انت تحب تبيعها ب 49، 9 ملايين مرة واحدة. والله لا. عك عك حله معك. عك عك حله معك. 206 206 اللوطه في السوق ب 20 مليون و500. يا اخي مواطن كي تحرقوا في 9 ملايين كاملين فرد وقت ترقد ويجيك النوم. يا دي صلي على النبي. والله لا، والله لا، والله ترقد ويجيك النوم ولا؟ خويا والله لا يجعلنا جره باش نشمتوا في العباد ولا نتغرضوا في العباد. ما تربح 500 400 مليون خويا، مليون ماني طالب حتى شيء، 40 مليون جيب. ما نضربش 9 ولا قال لك والله يكذب. حتى حد. انت قلت هذه قلت لك 40 مليون، 40 50 هذيك هي معناها montant كبير 40 مليون. كل 40 كل 50 كيف كيف عندك؟ يا اخي هذيك هي فلوس هي. عك عك حله معك. عك عك حله معك. جاتك القباضه ولا؟ ستر الله خويا تجيبوا. من normal بدك تربح 9 في كرهبه باش يجيوك. يا خويا كان جاوني عليك الكتاب. كان جاوني ياخذوا الكرهبه خليه ياخذوها، شو مازالوا في البلاد؟ هما ينجموش ياخذوها لك. ايه كان ياخذوها خليه ياخذوها، شو نعمل؟ شاريها بالتوكيل بالطبيعة. شاريها بالتوكيل. هكا هو. ترحل هنا الكرهبه من داخل. تفضل خويا. lavage intérieur والدنيا مريقله ومروحه. كل شيء مريقل، كل شيء مريقل خويا. على طبيعتها الكرهبه، ما بدلنا فيها حتى شيء. عملت لها lavage intérieur و vidange و lavage وذاك هو. وزيت جديد باش يبدا صوتها محلاه. لا والله شيء ولا لا بدلته. هات يا كاميرامان هبط لوطا شوية، العجله غسلها بالكوكا كولا يضر. لا والله شيء ما يسكر. ومن عند جاري حبايب لنا وما تديز. يعمل الماء والسكر باش تولي brillante. باش تولي brillante وبرا هي جديدة من عند ربي. تعرف المثل يقول لك الغشاش لا تربحوا. لا تربحوا خويا، لا تربحوا والله لا يعطينا، والله لا يعطينا فرنك حرام. وربي حلاها في عين شراها. هي شنو الحكاية الكل نزينوها باش يجي. كيفاش تخدم سمساري؟ يا ديش عندي 6 شهور جديد. جديد وتضرب بالعشرة. يا دي ما نضربش بالعشرة. جيب لي القباضه وخي يرحم والديك. دقيقة بركة، حتى انت سمسار يا اخي، اللي جاني كل سمسار. اليوم بايع حاله كرهبه. بعتها لي. 46. لا سمعته هو قال لك السوم، هو قال ب 40 ونرجع لك الكاميرا. والله في الاربعينات الحقيقة نتاع ربي. قداش؟ لا ما نقولكش قداش. قال ب 40 هو. باش تحرقوا في الزيت تحرقوا باش يبيعها كرهبه. هو قال ب 40. 46 46. نعاود نسمعها لك، قال ب 40. قال لي والله اكثر والله. علاش الغشه؟ نعم؟ علاش الغشه؟ الشعب التونسي يحب الكاك. يحب شكون يغش؟ يحب شكون يغش. واني راني نغش وسمسار نتاع كرهبه اكبر غشاش في السوق. ما عادش ما عندي ميكانيك. ايش تعمل في بلادنا تغش فينا؟ كا اني غشاش، اني غشاش. نحن غشاشين اكثر. غشة حاجة؟ غشاشين اكثر منك، نطروا لك راسك نحن. معناتها كلها تغش كبار وصغار. كلها مو ربونا جماعة الكبار، ربونا بالغش. على الغشه. ها؟ يا حاجة خفي ربي. لا ودي هذوك مهم صحيح، سراق الكبار. ولا فما سراق كبار والصغار. لا سراق الكبار تعلم في الصغار تو. ومشيت فين؟ لا بحول الله الزوالي عمره ما يعملها، يعملوها كانك الكبارات جماعة الكراسي هذوك. ايه فما؟ وانت ايش تعمل هني؟ وانت تقول سلعة قديمة سلعة قديمة. أني قاعد. بيع في الكرام. Bien sûr. شنو؟ Bien sûr. Bien sûr. ايه. ايش عندك كرم؟ عندي كل 6. قديش؟ تيهات برا بالكتب. قديش؟ 45. وقداش شاريها؟ والله شاريها ب 43. ليه؟ قال لك ب 39. شو 39؟ يضرب فيها براس براس اخويا والله. قال لك ب 39 شاريها. وراني هو شاريها ب 39. تو 39 تطلع ل 45 normal. عادي. شبيهم؟ عكعك. حالة معاك. قداش عندك تبيع في الكرام؟ عندي 5 سنين كيك 6 سنين. مسكين اللي يدخل سوق الكرام. واه من غير رضا هذاك هو. قل لي نسألك انت ايش تعمل؟ لا لا قل لي لا لا باش نسألك ايش رايك في الغش؟ ايش رايك في الغش؟ شوف مع فهمي شوف. ايش رايك في الغش؟ ولد بلادي راهو ولد بلادي. ايش رايك في الغش؟ غش ياسر في السوق كلها غش. كرهبة يزيد فيها 7 و8 ملايين normal. الشراء ما ثماش شاري، هما الكل هما يدوروا ويغلوا في الاسوام هكاك، الناس تغني من فامها، ما ثماش شكون الشاري. الاسوام الحقيقية ما تلقاهاش لهنا. انفخ وكاهو. هكاهو طلع باش باللي تسوم تحصل. الى اخر باللي تسوم تحصل. قل لي اليوم يضر السوق كان السمساره تدور. كان هما من ثم خلف السمساره يا حسرة. معناها كان سمسار هم اللي يخدموا، هم اللي يخدموا، هم اللي يبيعوا. قل لي وقت اللي تسمع واحد يحكي لك ب5 و6 ملايين زايدة في كرهبه واحدة شنو معناه؟ معناها برشا برشا فلوس. اي صحيح؟ تونس ما فيهاش فلوس، اما المواطن عنده الفلوس. الناس تتغرب في بعضها. في بعضها بالطبيعة. اي نعم. هذاك اي نعم. صعيب برشا باش نجم تشري كرهبه. الدنيا صعبت والاسوام غلات والناس زاده ما عادش تحكر بعضها. باهي كلام معقول وكلام صحيح، اما اللي قاعد يشري تو هو اللي في حاجة للسيارة، اللي قاعد يشري، خاطر ما عادش كيما السوق تاع قبل ثم معناها بيع كبير ما ثماش، كان الانسان اللي حاجته مش يشري سيارة بطبيعته يهبط يشري، زايد ناقص يشري، اما مش بالصحيح ما ثماش، مش كالعادة، مش قاعد تشري العباد في السيارات، مش موجودة، فهمتني؟ مش قاعدين يخدموا، فهمتني؟ هاني كنت نشوف تو في كرهبه مشريه ب 40 قاعدة تتباع ب 49. هذيك يغني ما يبيعش بالسم هذاك راهو، هو يقول لك هكا راهو، ما يبيعش بالسم هذاك راهو. هو يجيش واحد يحصل شيء بالصدفة، اما ما الناس ناعي ولا الناس تعرف. مسكين اللي ما يعرفش. لا مسكين اللي ما يعرفش مشى. اللي ما يعرفش مشى، فهمتني؟ اي نعم فهمتني. العباد لهنا يظهر لي قاعدين يخزروا شكونك اللي جاي يدهمك اول مرة كلاها مشى. لا مشى هذاك، لا صحيح هذاك، ياخذ درس معاش في حياته. وانت كي يجيك واحد غافل وتضربه تروح مرتاح؟ لا بالمستحيل، بالمستحيل هكا توا بالمستحيل، صعيب برشا، صعيب برشا. مسكين الغافل. مسكين وبرا هكا هو. غش على عجله. لا حول ولا قوة الا بالله. شنو نوع كرهبتك؟ مازدا 3. قديش سوم؟ سوم 42. هذا مش كرهبتي، كرهبت صاحبي، كرهبت صاحبي، كرهبت صاحبي. قداش سوم محمد علي؟ والله مولاه، مولاه سي محمد علي او بحذاك. والله ما كرهبتي والله. ربي نواب. تحلف 6 مرات. ورا الصمي لا كرهبتي قسما بالله. قديش كرهبتي؟ مولاي الطرف 42. قديش مشريه؟ انا حواس. قداش مشريه؟ ليه كساب هو شغال على زينك. زيك خلص première main كرهب، ماهوش تاجر هذا كساب. على عجله الغشه لهني. هوني والله اعلم يا خويا، فما diagnostic، فما برشا حاجات، تنزل ال maison، تحب انت. ال procédure الكل يعملها من المواطن وصال على ربي. قل لي بابا الكرهبه هذه carte grise باش مسكون؟ باسم خويا الكبير. الحقيقة شو بطاقة التعريف نتاعك وال carte grise؟ Carte grise مش موجودة تا. هبطك هبط السوق بلاش carte grise؟ لا موجودة لهنا ما خرجها تا. مشى يفطر. ديما مش تحط كرهبه carte grise في وسط هذا، كان كل كرهبه تحط فيها اسهل خدمة يظهر لي بيعان الكراهب اللي عنده الفلوس. ماهيش اسهل خدمة. مش اسهل خدمة. اضرب الغافل جي. لا ولا لا، بالعكس راك تشوف فيهم كراهب الكل دينة الدار نظاف، جا حتى كيلومتراج ما ماشيين برشا. هذه بقداش مشريه الكرهبه؟ قداش مشريه؟ 39. قداش باش تتباع؟ تتباع 42. 3 ملايين. لا حتى اقل عليه. حتى اقل. لا مش ما باش négocier les clients. ديما انت تقول 42 وانت ال client نجم يعطيك 40. اضرب حتى وين تجيك القباض. والله معليش القباض اخويا اللطف. 3 ملايين في كرهبه. والله لا ساعات 200 300 400 والله بعد يحمد ربي. قبل صحيح كانت فما شوية خدمة قبل، فما 3 ملايين ولا 4 ملايين موجودين. هاك فما. قبل فما، تو والله لا تو ريت 800,000 قاعد يحمد ربي.